Bonjour mes élèves, bonjour à tous, comment allez-vous؟ أهلا بيكم حبايبي، ورجعنا لكم تاني مع فيديو جديد ودرس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية مع مسيو أحمد حجاب للمراحل الثانوية. النهاردة معانا درس جديد سهل وبسيط جدا. هو الدرس بيقول إيه؟ يلا بينا نبدأ. Quelle est la différence entre beaucoup et très؟ beaucoup et très يعني إيه يا مسيو الكلام ده؟ يعني إيه الفرق بين كلمة بوكو وتري؟ درس بسيط وسهل جدا، يلا بينا نبدأ. أول حاجة، كتير منكم هيقول لي يا مستر أنا عارف معنى الكلمات، أنا مش عايز معنى الكلمات، أنا عايز الفرق وتعرف تفرق في الاستخدام. طب أول حاجة عندي كلمة بوكو معناها كثيرا، إيه هي استخداماتها؟ اتنين. أول حاجة عندي فعل بيجي بعده بوكو، يبقى لما اقول لك اول حاجه من حالات بوكو هتقول لي بتيجي بعد الفعل. اهو الفعل الاول بيجي بعد بوكو، الفعل الاول بيجي بعد بوكو. طب الحاله رقم 2 بتاعت بوكو، بوكو بتيجي الاول، بعد كده دو او دو ابوستروف، بعد كده اسم. يبقى الحالتين اهم، فعل بيجي بعد بوكو او بوكو بيجي بعده دو او دو ابوستروف، بعد كده الاسم. يلا نشوف اكزامبل واحده واحده عشان يوضح لنا الكلام ده. اول حاجه عندي il mange beaucoup. il mange beaucoup هو بيأكل كثيرا. الادفيرب عنده beaucoup. طيب ايه الحالة بتاعته هنا؟ جه بعد الفعل، جه بعد الفعل. mange عند الفعل اهو، beaucoup جت بعد، ده أول حاجة. يبقى بيجي بعد ايه؟ بعد الفعل. il mange beaucoup. اكزامبل تاني عشان نوضح. je travaille beaucoup. je travaille beaucoup. جو ترافاي بوكو، انا اعمل كثيرا، يعني انا بشتغل كتير. الظرف عندي بوكو. طب ايه اللي حصل فيه في الحاله دي؟ جه بعد فعل، جه بعد فعل. يبقى دي اول حاجه من حالات بوكو. طب تاني حاله اللي هي بتيجي بوكو الاول، بعد كده دو او دو ابوستروف، بعد كده اسم. دو ابوستروف بعد كده اسم. يلا نشوف اكزامبل عليها. عمر بوكو دو فيتمون. عمر بوكو دو فيتمون. ايه اللي حصل هنا؟ بوكو جه بعدها دو، بعدها اسم، بعدها دو، بعدها اسم. يبقى ده الحالة الثانية، تيجي بعد الفعل أو بيجي بعدها دو أو دو أبوستروف بعدها اسم. حتى لو الاسم جمع، خلي بالك، حتى لو الاسم جمع، لأن هنا في اسم ما خدتش دو اس. طب ناخد الإكزامبل اللي بعد كده. Elles ont beaucoup d'amis. Elles ont beaucoup d'amis. طيب ايه اللي حصل هنا؟ عندي هم عندهم اصدقاء كتير. بوكو في الحاله اللي جت بعدها ابوستروف بعدها اسم. يبقى لما اجي اقول لك خلاصه بتاعت بوكو حاجتين، بتيجي بعد الفعل زي المثال المانج بوكو، او بيجي بعدها دو او دو ابوستروف زائد الاسم اهو زي عمر بوكو دو فيتمون. تمام؟ طب نيجي للحاجه الثانيه بقى اللي بتلخبط، تغي. تغي ادفيرب برضه. طب معناها جدا. طب بيجي بعدها ايه؟ الحاله بتاعتها ايه؟ نركز مع بعض. بيجي بعدها صفه او ظرف، يعني ادجكتيف او ظرف، ادجكتيف او ظرف. طيب مثال، ساره اي تغي جونتي. ساره اي تغي جونتي. ساره بتكون لطيفه جدا. هنا تغي جه بعدها ايه؟ صفه. تغي جه بعدها ايه؟ صفة. دي أول حاجة، جه بعدها ايه؟ صفة. طب ممكن مثال تاني، il est très grand. il est très grand هو بيكون طويل أو كبير جدا. التغي جه بعدها ايه؟ صفة. تمام؟ طب بيجي بعدها ايه تاني؟ زي ما أنا كاتب ظرف. طب مثال، je cours très lentement. Je cours très lentement. أنا بجري ببطء جدا. إيه اللي حصل هنا؟ تغي جه بعدها lentement ظرف اللي هو lentement ببطء. أو elle s'habille très bien. elle s'habille très bien هي بترتدي كويس جدا، يعني بتلبس كويس جدا، بتلبس على الموضة. إيه اللي حصل؟ تغي جه بعدها إيه؟ ظرف. يبقى عشان توضح الفرق بين الاثنين، بوكو بيجي بعدها بعد الفعل او بيجي بعدها دو او ده ابوستروف بعد الاسم. طب تغي ما بيجيش بعدها غير حاجتين، صفه او ظرف، صفه او ظرف.
كده ده الفرق بين تغي وبوكو. تعالوا بقى نشوف الأمثلة دي اللي من خلالها نقدر ندرب نفسنا كده، عشان من خلالها نقدر نثبت المعلومة في دماغنا. طيب يلا، أول حاجة السؤال، طريقة السؤال أو النظام بقى جاي ازاي؟ كومبليت بار بوكو تغي، يعني كمل الجمل دي واحدة منهم، بوكو أو تغي. طيب أول حاجة tu portes un pull joli. tu portes un pull joli. طيب أنا عندي هنا هبص، هو قلنا بوكو يجي بعد الفعل أو بعدها دو أو دو بص وبعد اسم. هنا مفيش حاجة من الكلام ده في صفة أو ظرف، يبقى هناخد إيه؟ تغي. برافو، تغي. ليه تغي؟ عشان صفة. طيب يبقى أنا أبتدي بلوفر جميل جدا. تمام؟ طيب نمرو 2 البارل. البارل هو يتحدث. طبعا أنا سامع حد بيقول لي يا مسو ده هنا في فعل، يعني هنوصف الفعل أو هيجي بعد الفعل. إيه اللي بيجي بعد الفعل؟ ركوب. برافو عليك، يبقى هنا البارل ركوب، لأن ركوب بتدي قوة للحدث. شوف هو بيتكلم، لا مش بيتكلم بس، ده بيتكلم كتير، ادت قوة للفعل. طيب نمرو 3 جيم نقط لوفير. جيم نقط لوفير، أنا بحب الأخضر. طيب هنا عندي فعل، يعني اللي هيجي بعد الفعل، يعني بيدي قوة للفعل اللي هو إيه؟ ركوب. برافو عليك، لأن مفيش صفة وظرف عندي. برافو. كوب طالما مفيش صفة وظرف. طب نشوف نمرو 4 لا روب اي نقط دي موديل. لا روب اي نقط دي مود. طيب الفستان بيكون موضة. هنا عندي فستان بيكون في ظرف او صفة ايه اللي هو دي مود. طيب بياخد ايه؟ تغي. يبقى كده احنا من خلال الامثلة دي قدرنا نميز بين الفرق بين تغي وبوكو. اخر فرازة عندي جو سوي نقط غي. جو سوي نقط غي. طيب عندي صفة ولا ظرف ولا فاعل؟ لا عندي صفة، فمن خلالها اقدر اقول ايه؟ تغي غي. تغي غي. وبكده نكون خلصنا درسنا النهارده، واستنوني في درس جديد وفيديو جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية مع مسيو أحمد حجاب. ما تنساش لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. au revoir.